صباح النور مستمعينا، فقرة سؤال على الطاير اليوم سألناكم تعرفوش الشكوى، وكانت هذه إجاباتكم. واحد باش يشكي هذيك معروف. واحد يشكي بواحد هذيك شكوى. الشكوى تشكي بواحد. الشكوى لغير الله مذلة، هذه في بالي. السؤال لغير الله مذلة. الشكوى واحد يشكي، يعني الشكوى الربي ولا الشكوى تشكي بإنسان مثلا. الشكوى نعرفها، معناها حد يشكي للاخر. يا دي الكسوف يا دي الكسوف. الشكوى ما تشكي حاجة ربي، مثلا عبد يظلمك ولا حاجة. سمعوني سلام، خلي السلاح صاحي، خلي السلاح صاحي صاحي صاحي. حبيبي يا ابو احمد. الشكوى ما نعرفش. الشكوى نتاع الحليب هذيك. الشكوى اللي ياخذوا فيها البن. سمعت الشكوى نسمع بها، هي يعملوا فيها الحليب ومخذوا بها. الشكوى ما نتاع الوحدة نتاع البن. la plainte. الشكوى ما واللي يخضوا بها الحليب. نتاع حليب ولا نتاع ماء قبل يعملوه جلد معز. الشكوى معروفة في الأرياف وتدخل في عاداتنا وتقاليدنا، تتعمل بجلد الجمل وجلد الماعز، يحطوا فيها الحليب باش يولي رايب. كان معاكم أسامة في سؤال على الطاير، تلقاونا غدوة في سؤال جديد.